السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم هو الكماله ديال الفيديو اللي صورت لكم داك النهار. ان شاء الله اليوم غادي نوريكم الشكل النهائي ديال لا كويزين. مهم اليوم شنو درت؟ فين كتشوفوا هنايا واحد الحفيرات، هنايا هادو تما غادي ندير واحد ليطاجير. هذيك ليطاجير اللي كنت وريتكم، ولكن بالحق ماشي هي، حيت ركبت هذا الصندوق هذا وكبير. فاش جابوا لي المعلم كان كبير بزاف، وديك ليطاجير ما جاتنيش حيت كنت باغا تحبس غير في هاد الجهه هادي. سكيفي ما درتش هي، مشيت لمسيو بريكولاج خديت واحد ليطاجير اخرى فيها 90. كنت باغا ديال 80 ولكن ما لقيتهاش، لقيت ديال 90 صافي. قلت ماشي مشكل، زايده واحد شويه. وكيف ما كتشوفوا هنايا لتحت، هنايا حفرت هذاك البلاكار اللي وريتكم، هذاك ديال الصبابط هو اللي غادي نديرو هنايا. المهم هادشي كامل انا اللي درتو، انا اللي حفرتو كلشي، حيت راجلي ما كاينش مسافر، وقلت ما غادي نجيب حتى شي واحد يصايب ليا. صافي شديت الشنيور وبقيت حفر يا ما تحفر. خديت العبارات ديالي والحمد لله قدرت ندير هادشي. واخا الصراحه الشنيور عذبني شويه ولكن ماشي مشكل. اما بالنسبه لهنايا بلاصه ديال هاد ليطاجير هادي، خديت لها العبار مزيان بالقلم، عبرتها، خديت القياسات. خاصكم تاخذوا وقتكم في العبار باش تجيكم هي هذيك، ما تجيكم لا عوجه لا والو. صافي دابا بقى لي غير غنشد هذا، غادي نفيكسيه هنايا في هذوك التقيبات اللي درت وصافي، ونلصق ليطاجير ونلصق البلاكار. المهم ما وريتكمش كنحفر حيت خفتكم تضحكوا عليا. عرفتي فاش كتحفر ليا شي حفره كنغوت زعما فرحانه بحال راه حققتي انجاز. المهم خليكم معايا. صافي ها هي ركبتها. صافي دابا غادي ندوز لهداك البلاكار اللي قلت لكم. نسلكم شويه الكاميرا باش تشوفوها. ها هي جات، هي هذيك. صافي دابا غادي ندوز للبلاكار باش نركبو، وبقوا معايا. انا ركبت دابا هاد البلاكار وركبت ليطاجير، ودابا غادي ندوزو لحاجه اخرى. دابا بغيت نوريكم هاد البابي هذا 3D. كيجي هكا منفوخ شويه. هذا كان وصلني شحال هادي من علي اكسبريس. هذا هو اللي كنت باغا ندير انا في الاول في الكوزينه، ولكن علي اكسبريس كانوا عطلوا عليا. صافي تنسيتو، كان كيتسحب لي صافي ما غاديش صافي ما بقاش غادي يوصل. وجا وصلني دابا، وقلت من الاحسن هو اللي ندير ونحيد هذاك ديال تاع الحجار، حيت كان بحال ضيق ليا الكوزينه وبينها مغموقه. صافي هي هذيك. قلت دابا غادي نركبو في هاد البلاصه هادي، وركبتو في الدوره ديال الكوزينه كامله. وانا شحال هادي فاش كنت كومونديتو ما كان مازال ما عنديش هنايا، ما كنتش معوله على هنا، وما كانش عندي واحد الدوره اخرى، يعني كنت خديتو قليل. هي باش يجيني باش نقدر ندير هادشي كامل، مشيت زدت منه في القريعه. مشيت للقريعه خديت هاد البلاكه هادي فيها 70 على 77 ب 35 درهم. كملت غير شي 3. ما زدتش بزاف حيت كيف ما قلت لكم ديجا كنت واخده قبل. المهم درتو انا في الدوره ديال الكوزينه كامله. بالنسبه لهذا اللي غادي يقول لي لا ما غاديش يصلح مع الماء وداك الشيء، هذا البنات ما نعاودش لكم كيفاش كيلصق. عرفتي راه كيلصق مزيان، وانا ديجا كنت مجربه بابي اديزيف في الحيط ديال داك البوطاجي، ما كان كيوقع لي والو، بالعكس انا فاش حيدته غير بزز. المهم بقاو معايا، انا دابا غادي نركبها.
كتشوفوا انا دابا صافي كملت التركاب ديال هاد البابي هنايا. غير هو واحد القضيه بغيت نقولها لكم. نهار غتمشيو زعما تبغيو اللي غيبغي يشريه من القريعه. المهم هذوك الاولين انا اللي كنت واخده من علي اكسبريس ما لقيتش فيهم مشكل. هذوك اللي خديت من القريعه ما رديتش البال هذوك اللي جمع ليا. وجمع ليا معاهم وحده لصقتها هنا وحيدتها. حيدتها ودرت بلاصتها هادي. جاب الله كان باقي شايط ليا شي طروفه لقيتها رقيقه بزاف. عرفتي بحال هذاك البابي اللي كنعرفو حنا عادي رقيقه، واللون ديالها ماشي بحال هذا اللي خديت. اللون ديالها صفر شويه. وحيدتها عرفتي راه حيدتها بزز كيلصق مزيان في الحيط بالنسبه للناس اللي عندهم الرطوبه، اللي عندهم الحيوطه هكا مخصرين بحال دابا انايا. هذا لصقتو عليه حيت عندي الصباغه مقشره وعندي التقيبات بحال هكا ديال الشينيو هذا. صافي هادشي اللي كاين. المهم انا دابا ركبت هادشي، بقى لي دابا غير نقاد هنايا وهانتوما معايا. بالنسبه لهذه اللي خدمت بها دابا باتافيكس هذه كتعاونكم على باش ما تحفروش في الحيط. بيان سور غير الحوايج اللي كيكونوا هكا صغار ما كيكونوش ثقال بزاف. انا دابا شديت هذا الغالونج هذا اللي غادي يدوز ليا الضو لي زاباري اللي عندي، لصقت بهم هذا باش يبقى مفيكسي ليا هكا ما يبقاش زعما كيتخربق. وغنلصق بها بزاف ديال الحوايج غادي تشوفوهم في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. بالنسبه لهذه اللي كنت خديت داك المره من الفا 55، هذه نورمالمون ديال البيبان، كتلصق في البيبان دايرين فيها هنا واحد التقيبات وانتم كتحفروا ليها وكديروا مسامر هنا. انا لا، انا بغيت نستغلها، بغيت نعلقها في هذه البلاصه هذه. هاد البلاصه هذه درت هذه واحد العلاقات ديال ايكيا، ها هما كيكونوا هنايا. واش كيبان لكم؟ ها هما هادو كيديروا هاد الباكيه فيها 3 كدير 11 درهم. هاهي
وصافي. انا دابا كملت. المهم انا غادي نوريكم هنا هاد البلاصه هادي كيفاش جات. هاد البابي هذا درتو حتى هنايا، ها هو، والوسط على قبل الطياب وهذا راكم عارفين كتبقى تطير هكا الماكله وداكشي. ما بغيتش زعما يقدر يشد فيه دغيا داك داكشي ديال الطياب. قلت هكا ندير هنايا اونوار وحتى ستيل جا زوين. درت فيها ديك كويزين هنا باش هرزت داك لو نوار. المهم البنات اللي ما عجبهاش الزليج ديال الكوزينه ديالها ننصحك بهذا، حيت البنات راه تيلصق مزيان، راه بواحد الطريقه راه ما تخيلوهاش، كيلصق مزيان بزاف، يعني امبوسيبل يطير بالما. سورتو فاش كيلصق في الحيط اللي فيه الصباغه. قبيله كيف ما قلت لكم كنت حيت واحد شويه حيت كان خسر ليا، ما حيتو غير بزز. اللي عند الزليج خايب ديرو. انا بالنسبه لي درتو حيت الزليج اللي عندي صراحه كان خرجت عليه ولا كامل فيه الحفيرات ديال داكشي ديال التعلاق، وهذا المنظر ديالو ولا خايب، وداكشي اللي معلق صافي كامل حيتو حيت جاني فحال كان مقنطني. المهم هنايا هاد الشبيكه هادي حتى هي حطيتها هكا جات محطوطه حسن. وهنايا كاينه هذيك ديال المهم نتوما راكم عارفينها حيت ديجا انا مصوره هاد الشيء. وهنايا درت هاد اللي كنت شاركت معاكم راه في الفيديو ديال جوله في الفا 55، والجزء الاول ديال هذا راه قلت الاثمنه ديال كلشي هادشي اللي غنوريه لكم، الاثمنه ديالهم كاملين. ومنين شريتهم غادي نخلي لكم في صندوق الوصف، اللي اول مره يشوفوا لاشين ديالي غنخلي لكم في صندوق الوصف في الفيديوهات الا بغيتوا تعرفوا الاثمنه. وهذا حيت الا بقيت كنقول دابا كل ثمن ديال حاجه بوحدها ما غاديش نسالي. المهم هاد البلاطو هذا حتى هو راه قلت لكم بلي من عند ديك السيده اللي كتبيع داكشي ديال اكسيون. حطيت هذيك درت فيه هاد الوريضه هادشي مازال ما عمرتوش، مازال ما درت فيه حتى شي حاجه. هادي علقتها هنايا ديال حتى هي ديال 55. هادي شبكه ديال الدسر حتى هي مازال ما عمرتهاش. ان شاء الله غيكون فيديو خاص ديال الروتين ديالي في الكوزينه، كيفاش غادي نقاد هادشي كامل. حيت هنايا لي تيغوار كلشي مازال خاوي، مازال ما قاديت حتى شي حاجه. يلاه ساليت لا كويزين وتا هذا مازال خاوي، يعني هذاك ان شاء الله غيكون فيديو اخر باش هكاك ما نطولش عليكم. المهم بعدا نكمل لكم هنا درت هاد لي سيرفيات هادو جاو اسورتي مع هاد الطابي اللي كنت هادي ما قلتش لكم شحال خديتها من ال سي واي كيكي هوم، ماشي ديال الحوايج هوم كانت كدير 159 درهم، ولكن انا خديتها في الوقيته ديال السولد 119 درهم. يعني دابا ما عرفتش الا لقيتوها واش غتلقاوها مازال مسولديه ولا لا. وصافي. وهنايا في الثلاجه لصقت بنت. المهم قلت لكم لصقت هذه اللي كنت قلت لكم هاد لا ليست دو كورس. وهنايا ها هو الصندوق اللي قلت لكم ديال الميكرو اوند. انا صراحه كنت غادي ندير غير واحد الصناديق صغير هنايا غندير فيه ميكرو اوند صافي. والساعه المعلم مسكين جاب لي هاد الصندوق كامل فيه هاد زيتاجير، حطيت فيهم غير شي حاجه هكا خفيفه، ما بغيتش نتقل عليه. حطيت هنا هادوك لي بلونط وهادوك الشبيكات اللي تما دايره فيهم لي مود ديال السيليكون وداكشي. وهاد البلاصه جات بحال هكا. وكيف ما قلت لكم ليطاجير راه هي بدلتها حيت ما جاتنيش هذيك اللي فيها 110، هذه فيها 90. حطيت فيها هاد القريعات هادو درت فيهم لي كوكيز. الصراحه هادو هما القريعات الوحيدين اللي تيحافظوا لي على الحاجه، يعني الكوكيز كيبقى مقرمش. ما لقيتش دي بونبونيير اللي غيخليو لي شي حاجه مزيانه. المهم البنات الا كنتو نتوما ديجا واخدين دي بونبونيير كيحافظوا لكم على لي كوكيز ولا اي حاجه درتوها فيهم، وريهم ليا ولا صيفطوا ليا كتصور في انستغرام. ودرت هادو ديال سوغ كوفي سيريال، هادو تا هما كنت شاركتهم معاكم. وهنايا هذا هو الكوان كافي اللي قلت لكم واخيرا صايبته. هنا درت هذه ديال
ديال لي توست، هذاك السخان ديال الماء، شي حوايج اللي ما تقدرش تخبيهم في البلاكار، يعني ضروري خاصهم يبقاو حداك، ماشي كل مره بغونشي. سورتو انا كناكل لي توست بزاف، راجلي تيشرب القهوه بزاف، يعني ما يمكنش ليا نشدهم نخبيهم في بلاكار. هنايا درت هذه ديال ايكيا فيها لي سيرفيات، وهنا درت هاد لو باني، هذا باني سيليكسيون غورماند، درت فيه هادو ديال ميلكا، وهاد لا هولنديز، هذا زوين واعر بزاف، كيجي مع القهوه خطير. وهنايا درت هاد السيت دو طابل هادي اللي خديتها من ايكيا، كدير شي 15 درهم. درت هاد لا ماشين ديال نيسبريسو، وهاد البونبونيير هادي ديال لي كابسول، هادي درت فيها لي كابسول. البنات عرفتي هادي شحال صحيحه بزاف. واحد داك النهار طاحت ليا من الفوق حتى لتحت، صافي قلت صافي تهرست وما تقاستش. ودرت هادو هنايا، هادو اللي كنت خديت من ايكيا. وهاد لاغدواز هادي مازال ما كتبتش فيها والو. وهنا درت هنايا باقي عندي الصباغه خاصني نحيدها. المهم درت هذا البلاكار، هذا نورمالمون ديال الصبابط كيف ما قلت لكم. انا غنستغلو لحوايج اخرين ان شاء الله، غتشوفوني في الروتين ديالي في المطبخ كيفاش غادي نستغلو. درت هادو هنا، هاد لي كاشبو هادو تا هما خديتهم من عند ديك السيده ديال اكسيون، غنخلي لكم نيميرو التليفون ديالها في صندوق الوصف ولا باج. وهنا درت هاد الفورشيط والموس تا هما راه شاركت معكم منين خديتهم بشحال. وهنا درت هاد الطابلي هادي، علقتها في هاد القنيت هذا، حيدت الباب. البنات اللي قالوا لي حيدي الباب انا راه حيدته، وسي فغي عطاني واحد لاسباس كبير في الكوزينه. وان شاء الله قررت واحد القرار، هو انني غادي ندخل البالكون في الكوزينه، ما غاديش نخليه، حيت بزاف قالوا لي كنزه زعما دخليه هكا، وكنت انا ضد الفكره. ولكن شفت واحد جارتي كيفاش زعما كيفاش جاها واعر، عجبني. بغيت زعما انا ندخلو، بانت لا كويزين كبيره. وهذا ان شاء الله غادي نريبو، غادي ندخل هادشي كامل هنا. الحق هادشي ماشي دابا، ان شاء الله تكون شي عطله ولا شي حاجه. بالنسبه للريدو غير ما حيدتوش، حيت قلت انا هذا غادي نحيدو يعني بلا ما نبقى نضيع الفلوس. سينو نقدر ناخذ هذاك ديال 15 درهم اللي كاين في ايكيا، ما غاليش، ونخيطو ونديرو هنا باش يجي داكشي اسورتي. وهادو لي بلاكا، المهم لي بلاكا البنات، اللي بغى يصايب بحال هادو راه ام دي اف، اللي بغى يصايب بحالهم انا غنخلي لكم النيميرو ديال السيد ديال المعلم اللي صايب ليا هاد لي تيغوار هادو. غنخلي لكم النمره ديالو. خدمته نقيه، هو كيف ما كتشوفوا. هادوك هاد الدين ديال هذا مختلفين على اللي عندي انا، حيت ما لقاش بحالهم، ولكن انا عجبوني هادو جاو حسن. واللي سولوني على هاد لاسباس علاش خليتيه خاوي، حيت غادي ندير فيه كونجيلاتور ديال هاد الثلاجه، ما كيقدنيش، جاني صغير شويه. صافي هادشي اللي كاين. وكيف ما كتشوفوا هنا انا ما درتش الرخامه، درت نيت نفس الفينيسيون ديال لي تيغوار. صافي هادشي اللي كاين. المهم ما نسيت لكم حتى شي حاجه. فوالا. ودابا نخليكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. وما تنساوش تجيو عندي الانستغرام، انا غنخلي لكم الرابط ديال الصفحه ديالي في صندوق الوصف. وبسلام عليكم.